صدق الله العظيم قد تم بفضل الله ومنه وكرمه وإحسانه سورة الزخرف بإذن الله وقد قرأناه تعلمنا منه عدة مواعظ وفي آخره ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله. يعني كانوا مشركي العرب كانوا يؤمنون بالله خالقا ولا يؤمنون إلها، ويشركون في ذات الله بالألوهية. وهذه السورة قد بدأت بحروف المقطعة حاء وميم. عندما تحدى القرآن المشركي العرب أن يأتوا بمثل هذا القرآن أو يأتوا بمثل أي سورة أو يأتوا بأي آية أو قطعة آية فعجزوا عن ذلك. ففي سور عديدة قد بدأ الله القرآن بحروف المقطعة، يعني هذا القرآن مجموعة هذا الحروف التهجي حاء ميم. أنتم تعلمون إيش حرف حاء وأنتم تعلمون إيش حرف ميم، والكتاب المبين. فهذا الكتاب القرآن مجموعة هذه الحروف. إنا جعلناه قرآنا عربيا. وهذا الحروف المقطعة حاميم من حروف التهجي من لغة العربية. وهذا القرآن جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، أي تتفكروا عليه وتدبروا عليه وتعمقوا عليه وتفهموه وتؤمنوا عليه وتعملوا عليه. وإنه في أم الكتاب، وهذا القرآن موجود عند الله في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا هل أنتم تريدون ألا نذكركم في هذا القرآن بل نذكركم وأعمالكم وكيف أنتم تشركون. كل هذه موجودة في آيات القرآن. أن كنتم قوما مسرفين وكم أرسلنا من نبي في الأولين. وهذا قد قال رسولنا في لغة القرآن، يعني النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، قل ما كنت بدعا من الرسل. يعني هذا ليس أول مرة قد ادعى رجلا أنه نبي ورسول من عند الله مرسل، والأنباء يأتي إليه، والقرآن هو نبأ عظيم. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون عما يتساءلون عن النبأ العظيم. فالقرآن هو نبأ من قبلكم وأيضا نبأكم ونبأ ما يكون بعدكم وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. وهكذا قد قال كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. والآيات في هذا المعنى كثيرة. فأهلكنا أشد منهم بطشا، فقد أهلك الله من زمن آدم من قوم نوح إلى عيسى عليه السلام أكثر الأقوام والأمم كانوا أشد منهم قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض فكان مشركي العرب يؤمنون أن الله هو الخالق، يعني توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية، فكانوا يؤمنون
ولكن كانوا يشركون في هذا ليقولن خلقهن العزيز العليم فكانوا قد يؤمنون أن الله هو الخالق أن الله هو العزيز وأن الله هو العليم الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون وكل هذه الأنعم من عند الله كانوا مؤمنين عليه والذي نزل من السماء ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فهذه الآية موجودة في موضع آخر اسأل يا محمد مشركي العرب من ينزل الغيث ومن ينزل الماء ومن ينزل الرزق من السماء سيقولن الله فكان هذه عقيدتهم فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون خلق الأزواج كلها ففي آية القرآن وإذا النفوس زوجت فالروح والجسد هي زوجين وكل الإنس يعلم يعني في كل المخلوقات زوجين هذا معنى العام ولكن هناك يعني قد خلق الله الجسد ونفخ فيه الروح فالروح والجسد هو الزوجين لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين كما قال نوح عليه السلام بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم فكان سيارة أو كان طيارة طيران أو كان الفلك والسفينة فكل هذه تجري بإذن الله وما كنا له مقرنين وليس عندنا طاقة ولسنا نستطيع أن نكون مقرنين بهذه السيارة أو بهذا الطيران أو بهذه السفينة إنما هذه القدرة عند الله وإنا إلى ربنا لمنقلبون وإنا نحن لا نذهب إلى منزلنا وما أردنا بل إنا كنا إنا لله وإنا إليه راجعون قد خلقنا الله ونحيا لله وسنموت له قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين فحياتنا ومماتنا له ففي هذه السيارة أو في هذه السفينة أو في هذا الطيران لا نذهب إلى منزلنا بل إنا إلى ربنا لمنقلبون وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين أم اتخذ مما يخلق بنات وأسفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين فكل هذه الدلائل قرآن يريد أن يلقي أو يفهم مشركي العرب عن التوحيد وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم وكانوا يقولون الملائكة هم بنات الله أشهدوا خلقهم أم له البنات ولكم البنون فهذا من قول القرآن إنكم تريدون أن يكون لكم أولاد ذكرانا وتسمون الملائكة بناتا لله تعالى وإنكم تقتلون بناتكم كما في القرآن وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهكذا آية أخرى ويجعلون لله البنات سبحانه فهذه الآية موجودة في سورة النحل أيضا بهذا المعنى والحروف مختلفة يتوارى من القوم من سوء ما بشر به يتوارى من القوم
من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب فكانوا يكرهون أن يكون لهم البنات ويجعلون لله البنات تلك إذا قسمة ضيزى وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم فكانوا قد أشركوا وكانوا يقولون لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء معاذ الله يعني بإذن الله كانوا يفعلون هذا كان دعواهم فهذا دعواهم باطلة ما لهم بذلك من علم إنهم إلا يخرصون أما آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون لو أنهم كانوا يكذبون محمدا صلى الله عليه وسلم فهل عندهم أي كتاب أثارة من علم قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه فإن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لمشركي العرب لو كان عندكم بقية أو آثارا من علم فأتوا عندنا أو كان عندكم كتاب أهدى من القرآن فأتبعه إن كنتم صادقين بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وما كان عندهم أي دليل وما كان عندهم أي سلطان وما كان عندهم أي برهان بل كانوا يتبعون آباءهم تقليدا أعمى وإنا على آثارهم مهتدون وكذلك ما أرسلنا في قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون فتقليد الآباء وتقليد أي إمام أو تقليد أي عالم بأعمى أبصارهم فهذا هو التقليد الأعمى قد نهى القرآن في عدة مواضع قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم فإن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو جئتكم بأهدى مما عند آبائكم فلا تؤمنون عليه قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين وانظر قوم عاد وثمود وهود وقوم لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع وقوم نوح وكل ما أهلكهم الله قد بين قصصهم في القرآن بالتفصيل أو بالإيجاز وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون لا نشرك وكيف أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم إني بريء مما تعملون فهكذا قد قال إبراهيم لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه وملكه وملوكه وأعوامه وكل الناس في زمانه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم فمشركي العرب قالوا لمحمد ولأصحاب محمد وللذين آمنوا هذا القرآن لو كان من عند الله منزل وحي فلما
قد اختار الله هذا الرجل اليتيم ليس عنده أي شيء وليس عنده من ملوك الدنيا أي شيء، وقالوا في عدة مواعظ قد بين الله في القرآن يعني عند محمد صلى الله عليه وسلم ليس شيئا، فقد كفروا وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم من طائف ومكة ومدينة كان أكثر الناس في كل شيء فلما ما اختار اللهم الله وقد اختار هذا الرجل. وكانوا قد يستهزئون وكانوا قد يقولون هذا الذي نزل عليه الذكر، هذا الذي يذكر آلهتكم ليس عنده شيء، أهم يقسمون رحمة ربك، فالنبوة والرسالة الله أعلم حيث يجعل رسالته ولمن يجعل نبيه، الله أعلم. أهم يقسمون رحمة ربك، فكل ما في الدنيا كل متاع الدنيا لو أن ما في الأرض مثله ومعه من الذهب فهذه كل متاع قليل، ومتاع الدنيا ليس هذه رحمة بل هذه وبلوناهم بالشر والخير فتنة. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي يكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. فكل ما في الدنيا ليس هي رحمة ونعمة بل اختبار وامتحان من الله تعالى، ونبلوكم بالشر والخير فتنة. فهذه النبوة وهذا القرآن وهذه الرسالة بما أعطى محمد بن عبد الله بن عبد المطلب هو رحمة. أهم يقسمون رحمة ربك، فقد قسمنا هذه الرحمة ونعمة القرآن والنبوة والرسالة لمحمد صلى الله عليه وسلم. هل يسأل منكم من يجعل الله رسولا؟ لا يسأل أبدا. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. فهذا نعمة القرآن، وكل ما أعطى الله نبيا فهذا رحمة وخير مما يجمعون من نعم الدنيا. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا وعليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. فهذه آيات الله أن نذكرهم. ونحشرهم على وجوههم عميا وبكما وصما فإنهم موتى فإنهم عمي بكم سم الذين لا يؤمنون على آيات القرآن وهم أيضا كالموتى والذين قد آمنوا ولا يقرؤونه ولا يفهمونه ولا يعملون عليه فإنهم سواء وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي فإن الذين لا يؤمنون على آيات القرآن بعد السماع من أحسن البشر ومن أحسن الأصوات بصوت محمد صلى الله عليه وسلم. أفأنت تسمع يا محمد
أنت باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين، أنت تريد أن يكونوا مؤمنين وأنت ليلا ونهارا تجهد لهم لإيمانهم، أفأنت تسمع؟ إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، وإنك لتشير هذا الصراط القويم المستقيم وهذا الطريق الحق، ولكن أنت لا تستطيع أن تخضعهم، فظلت أعناقهم لها خاضعين. لو شاء الله لفعل هذا وما فعل الله هكذا. فيا محمد عليك البلاغ وعلينا الحساب، وقد بلغت الأمانة وأديت ما حملناك على ظهرك وعلى كواهلك، كما قد سأل أصحاب النبي في حجة الوداع: ألا قد بلغت؟ فقال الصحابة كلهم أجمعين: يا نبي الله ويا رسول الله قد بلغت. فقال وأشار بإصبعه السبابة إلى السماء وقال: اللهم اشهد قد بلغت. أفأنت تسمع الصم؟ فإن الذين لا يؤمنون وإن الذين يشركون وإن الذين يكذبون وإن الذين يؤذونك فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون، فاتركهم وأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا، فإنما عليك البلاغ المبين، الإيضاح والبيان. عليك هذا ما حملت يا نبي محمد، فعليكم ما حملتم، فعليه ما حمل وعليكم ما حملتم. فقد كان محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة، فما حمل عليه قد أكمله، فعلينا أن نكمل ما حمل علينا. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين؟ فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعل لي في القوم الظالمين. هذا الدعاء قد علم الله نبيه ورسوله، يعني العذاب الذي يطلبون من محمد، فالعذاب أتى أمر الله أو كان ردف لكم، فهذا العذاب من عند الله قد أتى، وهذا العذاب من عند الله لكم. وإنهم كانوا يقولون أو امطر علينا حجارة من السماء، فهكذا كان في قلوبهم قساوة القلب وكانوا لا يؤمنون. فيمكن في حياتك يا محمد أن يأتي هذا العذاب، فعندما يأتي هذا العذاب فادع الله تعالى: رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين، أو نرينك الذي وعدناهم أي محمد في حياتك فإنا عليهم مقتدرون قادرون على أن نبعث عليهم عذابا من عندنا في حياتك. فاستمسك بالذي أوحي إليك يا نبي محمد، استمسك القرآن، استمسك ذكر الله، استمسك ما نزل الله في القرآن من الحكم والمواعظ والبيان بالذي أوحي إليك بواسطة جبريل إليك، إنك على صراط مستقيم. فندعو الله أن نوفقنا أن نستمسك بالذي أوحي إلينا القرآن، فإذا نستمسك كنا على صراط مستقيم. عندما ندعو في سورة الفاتحة في كل صلاة في كل ركعة اهدنا الصراط المستقيم، فقد أجاب الله في القرآن في عدة مواعظ: هذا القرآن هو صراط مستقيم استمسكوه وعضوا عليها بالنواجذ
وإنه لذكر لك ولقومك يا محمد هذا ذكر لك ولأصحابك وللمؤمنين ولقومك ولكافة الناس جميعا في أرجاء الأرض وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إني رسول الله إليكم جميعا واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها في سورة أعراف قد ذكر الله فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات وفي بعد كل آية يأتون إلى نبي موسى عليه السلام ويطلبونه أن يكشف ذلك العذاب فكان قد يدعو ويكشف ذلك العذاب فكانوا لا يؤمنون فقد ذكر الله فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون وقالوا ساحر أو مجنون هذه السحرة وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها كما ذكر الله فأرسل عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم وآيات مفصلات كل آية كانت أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب في الآخر بتغريقهم في الماء البحر واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون وقالوا يا أيها الساحر قد يستهزئون بنبي موسى وكانوا لا يسمونه باسمه وكانوا يقولون الساحر وهكذا كان كل أنبياء والرسل قيل لهم مجنون أو ساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون فهذه مذكور في سورة الأعراف فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات إن شاء الله نتعلم على ذلك الموضع ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون فكان فرعون يقول أنا خير وعندي الأشياء الكثيرة متاع الدنيا وقال الله إنه قليل أم أنا خير فكان مردود يقول أنا خير وهذا الراعي الغنم موسى عليه السلام هو مهين أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين وإنه لا يستطيع الكلام وإن هارون يؤيده ويقول كما قال موسى في قرآن آية موجودة ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي كان عقدة في لسانه وكان لا يجيد الكلام وكان لا يجيد الخطابة وكان لا يجيد البيان فقال فرعون ولا يكاد يبين فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون عندما طلبوا مشركي العرب لما لم كان مع محمد ملكا فقال لو جاء الملك لجاء في سورة البشر وللبسنا عليهم ما يلبسون أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه وقال إن هؤلاء لشرذمة قليلون أن عبدت بني إسرائيل فاستخف قومه فقال الله في القرآن ولا يستخفنك الذين لا يوقنون ولا يستخفنك الذين لا يؤمنون أي محمد
كن في تبليغ القرآن ساريا جاريا ماضيا ولا تمسك ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. وهناك قد قال في القرآن قد عبدت بني إسرائيل يا فرعون فاستخف قومه فأطاعوه. فالإطاعة هو الشرك والإطاعة هو العبادة. فأطاعوه إنهم أطاعوا. فهكذا قد قال الله في القرآن في عدة مواضع كما كان العبادة في سورة ياسين ألا تعبدوا الشيطان. فمن الذي يعبد الشيطان؟ ومن الذي يجعل له مساجد ويجعل له معابد؟ ومن الذي يركع للشيطان؟ ومن الذي يسجد للشيطان؟ ومن الذي يحج للشيطان؟ ومن الذي يؤتي الصدقات والزكاة للشيطان؟ لا، كلا أبدا. ولكن فأيش عبادة الشيطان؟ إطاعته عبادته. إنهم كانوا قوما فاسقين. ولئن أطعتموه إنكم لمشركون. لو أطعنا شيطانا أو أطعنا آباءنا وأمهاتنا وأقوامنا وسادتنا وكبراءنا خلاف القرآن وضد أحكام وضد سنن النبي، لو أطعناهم فإننا مشركون. فأطاعوه يعني قوم فرعون أطاعوه فكانوا مشركين. وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما آسفونا عندما ما آمنوا وكذبوا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. فقد نجى الله بدن جسد فرعون وأخرجه من بحر لتكون لمن خلفك آية ومثلا للآخرين. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصيم مبين. وضرب لنا مثلا وقال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. فالله هو الخلاق العليم، هو الخالق، يعلم كل خلقة، يعلم تخليق البشر بغير أب، ويعلم تخليق البشر بغير أم، ويعلم تخليق البشر بغير أب وأم. فقد خلق الله آدم بغير أب وأم، وقد خلق الله العيسى عليه السلام بغير أب. وإن الله هو الخلاق العليم وإن الإنسان خصيم مبين. ويضرب لله الأمثال فلا تضربوا لله الأمثال وله المثل الأعلى. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور ليس كمثله شيء فلا تضربوا لله الأمثال وله المثل الأعلى. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. الله نور السماوات والأرض إن هو إلا عبد. فإن عبد الله عيسى عليه السلام ما كان ابنا له، إنه عبد من عباده أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة. يعني نبوة محمد ورسالة محمد وإنذار قومه وتبليغ القرآن إلى العالم كله. إنه رحمة للعالمين
وإنه رسول لكل البشرية إني رسول الله إليكم جميعا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين جئت وأنا كهاتين وأسار بإصبعي السبابة والوسطى يعني أنا والساعة كهاتين وإنه لعلم للساعة. وفي زمن موسى عليه السلام قد قال الله إن الساعة آتية إن الساعة قريب وما أمر الساعة إلا كلمح بالبصر كلمح البصر أو هو أقرب يعني إننا نغلق أعياننا فأمر الساعة أسرع من هذا فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا هذا صراط مستقيم اهدنا الصراط المستقيم فإن الله قال في القرآن هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان عن هذا الطريق القويم والصراط المستقيم إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة وقد قيل في القرآن أن القرآن هو الحكمة أيضا وقد جئتكم بالحكمة يعلمهم الكتاب والحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم هل ينظرون إلا الساعة لو كانوا لا يؤمنون هل كانوا ينتظرون القيامة والساعة أن تأتيهم بغتة فلو كانوا ينتظرون القيامة والساعة لا يأتيهم بل يأتيهم بغتة وهم لا يشعرون ليس لهم مهلة ولا فرصة لأي شيء عندما كما أن الموت هو القيامة يأتي بغتة فهكذا الساعة والقيامة يأتي بغتة ومن مات فقد قامت قيامته الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو للمتقين يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر فهذه الأنعم ولدينا مزيد ونزيدهم من فضله وهكذا قد بين الله في القرآن في الجنة أي أنعم ما تشتهيه الأنفس وما تلذ الأعين وأنتم فيها خالدون لا تخرجون منه أبدا لا يبغون عنها حولا ولا تخرجون أنتم من الجنة أبدا خالدا مخلدا في الجنة وخالدا مخلدا في النار وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها وراثة آبائنا آدم عليه السلام بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون فاكهة وأبا في آيات كثيرة نعم القرآن قد بينه الله إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون ليقضي علينا ربك ويتمنون الموت الذين أدخلوا في جهنم ويأتيهم الموت من كل مكان وما هو بميت وكانوا يقولون لخزنة جهنم لمالك ادعوا يخفف عنا يوما من العذاب فلا يخفف عنهم العذاب لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ففي جهنم الذي تهيق وفيه أصوات وفي جهنم
تحرق بالبشر عندما يحرقون وقودها الناس والحجارة وهي تفور وفيه أصوات، كلما أدخل فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء فهذا القرآن عندنا موجود، علينا أن نتعظ به، أن نقرأ ونتعلم ونعمل عليه ونفعل لإبلاغه إلى كافة الإنس والجان، إلى العالم كله، ونجتهد لإقامته على العالم كله. ولكن الظالمين الذين أدخلوا في جهنم وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين يتمنون الموت في جهنم ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائهم عذاب برزخ ومن ورائهم كل النار يحرقون فيها السعير. هكذا قد بين الله في القرآن في عدة مواضع. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون في نار جهنم تحرقون لقد جئناكم بالحق قد جاء أنبياؤنا ورسلنا، يعني نحن قد جئناكم، عندما قد تذكركم أي إنسان أو نبي أو رسول فكان ذلك النصيحة وذلك البلاغ ليس من عند ذلك الرسول ولكن قد بلغناكم ونحن قد جئناكم ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون قل إن كان للرحمن ولد كما أنتم تزعمون تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وفي سورة الصافات ولد الله وإنهم لكاذبون. هكذا في عدة مواضع في القرآن يقولون أن للرحمن ولدا. قل لو إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة ما اتخذ صاحبة ولا ولدا يقولون بأفواههم قولا منكرا فظيعا غليظا بهتانا عظيما على الله أنه اتخذ ولدا قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون رب العرش العظيم فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض إنه إله في السماء وإنه إله في الأرض وتبارك ذاته وأسماؤه وصفاته له ملك السماوات والأرض سبحان الذي خلق الأزواج كلها. وآخر سورة ياسين فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة. متى الساعة؟ عندما سألوا نبي محمد قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو يسألونك كأنك حفي عنها وقد سأله جبريل متى الساعة فقال ما المسؤول عنها أعلم من السائل ولكن قال فما أشراطها فقد بين أشراطها. وفي هذه السورة التي نحن بصددها
وإنه لعلم للساعة رسالة محمد نبوة محمد تبليغه وقرآنه وحياته ومماته وسننه وكل ما عمل هي علم للساعة. عندما جاء محمد فالساعة والقيامة كما قال في الحديث كهاتين، فالساعة قريب. وقد قال في زمن موسى وإنه هو أقرب، كان أقربا في زمن محمد، وفي هذا الوقت هو أقرب جدا قريبا سريعا قريب جدا. فالساعة قريب وعنده علم الساعة. فعلم الساعة ليس عند أي نبي وليس عند أي رسول وليس عند أي ملك مقرب. وإسرافيل الذي ينفخ في الناقور وإنه أيضا لا يعلم علمه عندما يأمره الله فينفخ في الناقور والصور. وإليه ترجعون، تخرجون من قبوركم وأجداثكم كجراد منتشر كالعهن المنفوش كالفراش المبثوث، تخرجون من الأجداث وقيل لكم صوتا واحدا يصاح لكم فتخرجون من القبور. من أخرجنا؟ من بعثنا من مرقدنا؟ هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون وإليه ترجعون. وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم يا مشركي العرب إنكم لا تؤمنون بالتوحيد الكامل، بتوحيد الألوهية وتوحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات، فاسمعوا وأجيبوا. ولئن سألتهم يا محمد، إن سألت مشركي العرب من خلقهم من خلقكم فيجيبون ويستجيبون ويقولون خلقنا الله. فلماذا لا تؤمنون على نبوة محمد على رسالة محمد؟ لا يقولن الله. قل فأنا يؤفكون؟ فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون؟ فأنا يؤفكون؟ ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنا يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. يا محمد لو كان مشركي العرب في زمنك لا يؤمنون بل يكذبونك فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. أنت نذير إن عليك إلا البلاغ وعلينا الحساب. وقيله فادع لهم وقل سلام فاصفع عنهم وقل سلام. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفع عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. فالذين آمنوا وإذا جاءك الذين آمنوا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة وقل سلام للمؤمنين. وقل سلام للذين لا يؤمنوا يكذبونك فادع لهم وأعرض عن الجاهلين. فإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. فالجهل الذين كذبوا هذا القرآن وهذه الرسالة وقل لهم سلام أيضا كما قال إبراهيم عليه السلام لأبيه سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. ولكن فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. فاصفع عنهم وقل سلام للمكذبين وقل سلام فسوف يعلمون إن شاء الله. اللهم وفقنا تلاوة القرآن والعمل عليه وإبلاغه إلى الناس كلهم أجمعين وإقامة هذا القرآن على العالم كله إن شاء الله.